قدم لكم محمد بالخياطي مع القصصبة النمس والهشمي وهذا الغنية رانا نهدو فيها الكل من يقطعوا فيها الناس بلا ما يعرفوه ما نشوا معه ما سافروا معه ما كلوا معه ما عشروا معه يقول فلان يا لطيف أنا خطر ديرة هدي لك الشاب والشيخ عبد الله الحسن بالغيب قلبي ملان بالخداع قرعونا نهار نطيحوا زيدوا فرح راحوا وزاو وغنوا في دار الشرع يا ساك ميزة غرتوا وانتوا ما شطحوا صاحبكم ويبيعكم حب الفم يضحك والقلب ملان بالخداع يا وقرعون النهار نطيح وزيدوا فرحوا كلامنا نجرحو عارفين عنا انصر والكلام يسمع ما كاش في معنى كلامنا وش تاينا حو كلامنا وش داينا حب كلام الأول للآخرين جماع عنا رجال موجودين في المعنى يصحوا خويا من لاشد الخيط خبروا من حظاينو ويقولوا رقبة وندروا بالشمايت جي حسكة وطراشين مينو دار العشق خلات والمرايس هلمت محمد بالخياطي والله يرحم الشعراء القدم والجدد ومعاونا الاحباب اللي يحبونا ويحبوك صافي قصص هذه ديال الصطيفيه من عندي ما نساك شارب حكاش خاطر خميسي السر برج منايل والقبائل الكبرى خلا وحنا عصرنا مازال يسير في جباح شحال كانوا زايدين للكتف الصراع ويقطعوا في اللي راهم كلين ملحو البقران نهار غارت ويبسط مزرع بزازيلها من قوة الغيران ذبحوا بداتها الشحنة وبغات تعافر السبع صدوا التعالم والكلام وراها ونبحو الفم يضحك والقلب ملان بالخداع قرعونا نهار نطيحو زيدو فرحو خاطرك محمد بالخياطي والناس اللي يعرفوا المعنى هذي وراي غادي خروا كان ينخلع وحنا عصرنا مازال يسيل في جباح شحال راهم زايدين الكتف الصراع ويقطعوا في اللي
كانوا كالين من الحب بقرا نهار غارت ويبست مزرع بزازيلها من قوة الغيرة ذبحوا يالكم ويضحك والقلب ملان بالخداع وقرعونا نهار نطيحوا زيدوا فرحوا بعد ما يسيب اللي كانوا صابرين نجحوا احنا الى نهضروا هضرنا بطل